عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 363. واسمحوا لي أن أخرج عن سياق موضوع خرافات الإسراء والمعراج عند السنيين، وأتوقف في حلقة سريعة في هذه الحلقة عن التشيع. آه، حقيقة الأمر أن موقفنا ثابت. نحن ضد الظلم والظالمين، ونحن مع المظلومين المستضعفين في الأرض. نحن ضد الظلم، وأشد أنواع الظلم أن تظلم رب العزة جل وعلا، وأن تنشئ دينا أرضيا بأحاديث موضوعة، كما فعلوا أئمة المحمدين حين ينسبون أديانهم الأرضية من سنة وتشيع وتصوف إلى دين الإسلام العظيم، فيكون الإسلام محتاجا إلى أن نبرئه من هذا الإثم وهذا الزيف. نحن ضد الأديان الأرضية، ونحن نناقشها مناقشة من داخلها. نحن أيضا ضد الاستبداد، خصوصا إذا كان استبداد دولة دينية مثل الدولة الدينية في طهران والدولة الدينية في السعودية إلى آخره. وبالتالي فنحن مع حقوق الإنسان وحرية المطلقة في الدين، وحرية العقيدة وحرية الشعائر، ومع حقوق الفرد، ومع كرامة الإنسان والمرأة إلى آخره. ولسنا في هذا نساوم أبدا، ونحن في هذا نفخر بأننا ضد الجميع. لا يعنينا إلا أن يرضى عنا رب العزة جل وعلا. حين كنت في مصر كنت مشغولا ومهموما بالشأن المصري، فكنت أدافع عن المضطهدين في مصر وهم الأقباط والشيعة، وكنت في خضم دفاعي عنهما أنسى أننا نحن القرآنيين مضطهدون، بل ربما أكثر اضطهادا من الأقباط. حين كنت أدير ندوة رواق ابن خلدون كل يوم ثلاثاء، والتي استمرت من أول يناير 96 إلى يونيو 2000، كنت أستضيف من يتحدث، والحضور كانوا من الشيعة ومن الأقباط ومن العلمانيين ومن المتدينين إلى آخره. وأتحت للأقباط لأول مرة، للشيعة لأول مرة، أن يتحدثوا عن دينهم. وحين عقدت لصالح الجمعية المصرية لحقوق الإنسان مؤتمرات، أتحت للشيعة أيضا أن يتحدثوا عن أنفسهم. وحين اعتقل الشيخ حسن شحاتة، وهاجمه شيخ الأزهر شيخ محمد سيد طنطاوي هجوما ضاريا، قمت بالدفاع عن حسن شحاتة المسجون، وهاجمت شيخ الأزهر في مقال فيروز اليوسف تحت عنوان الصحابة بين التكفير والتقديس، ودعوت فيه إلى أن تتاح الحرية كاملة في التعبير للشيعة ليكونوا عنصرا موازيا للسنة. بسبب دفاعي عن الشيعة، وبسبب هجومي المستمر وأنا في مصر على السنة وعلى الوهابية بالذات، إيران أعطت توجيها للشيعة المصريين أن يتخذوا من كتاباتي مرجعية في فهم السنة وفي الهجوم عليها. بلغت الدرجة أن بعضهم اتهمني أني شيعي ونسي أنني قرآني. ظلت العلاقات على ما يرام إلى أن أصدرت كتاب المسؤول عنه من تاريخ الخلفاء الراشدين، وهو منشور بالموقع، وفيه تعرضت لعلي قلت أنه خليفة فاشل قهره عصره ورفضه عصره، واستدللت على هذا، وجعلته
مشاركا لجريمة الفتوحات الكبرى بالسكوت بأن أكل من أموالها ومن سباياها. وأيضا في موضوع الفتنة الكبرى الثانية عن الحسين، واعتبرته فاشلا ومسؤولا عن مصرعه. هوجمت بشدة وعنف من الذين كانوا يحمدون لي أو يشكرون لي هجومي على السنة. نسوا أنني ضد التشيع وضد التصوف، وسبق لي أن قضيت قضاء مبرما على التصوف في البداية. أنا مع القرآن، وأنا أنتقد من يخالف القرآن، خصوصا الذين ينسبون أنفسهم من الإسلام وهم أعداء الإسلام. حقيقة الأمر أيضا أن أديان المسلمين الأرضية تتنوع. يعني الجماعة الصوفية لديهم خرافات فظيعة وهائلة، ولديهم انحلال خلقي فظيع وهائل، لكنهم مسالمون. وأيضا هم يحترمون الحرية الشخصية لكل إنسان. هذه ميزة فيه، أشهد لهم بهذا. الجماعة الشيعة إذا كانوا في خندق المقاومة فهم مسالمون، ناس أليفون من الأليف لكن إذا وصلوا للسلطة أصبحوا أكثر شراسة. الجماعة السنيون دينهم قائم على التعصب والتسلط والإكراه في الدين إلى آخره. الشيعة حين يصلون الحكم يصبحون مثل السنة. الذي يحدث الآن أن إيران بتشيعها أصبحت مشاركة في الحروب الأهلية التي تحدث في العراق، ثم في سوريا، والآن في اليمن. فإذا شريك أساس فيما يحدث من قتل للمستضعفين في الأرض من العرب. والإيرانيون الشيعة لا يحبون العرب، وبالتالي لا يبالون بما يحدث من خسائر للعرب الشيعة حتى. أذكر أنه في الثمانينات وفي أواخر السبعينيات، بعد قيام ثورة الخميني، سعت إيران إلى أن تتمدد شيعيا وفكريا ودينيا عبر ما كان يعرف بالتوفيق بين المذاهب، وكانت تفهم التوفيق على أساس أنه تحويل السنة إلى شيعة. وقد وقفت ضد هذا حين كنت سنيا معتدلا. بعد هذا إيران الآن، وهي قوة إقليمية وتسعى لامتلاك القنبلة الهيدروجينية الذرية، أبدلت التقارب أو أكذوبة التقارب بالتمدد السياسي والعسكري، وأصبح ضحاياها بعشرات الألوف والعدد في ازدياد. هنا بقى أعتقد أنه لابد من وقفة. أتمنى أن يتاح لي الوقت لكي أتوقف بالنقد لدين التشيع. أبدأ من أول متى بدأ التشيع في عهد علي بن أبي طالب عن طريق عبد الله بن أبي سبأ اليهودي اليمني الذي أنشأ السبائية الأولى، والذي أعلن ألوهية علي، وما بعد ذلك من السبائية الثانية، وبعد ذلك الزيدية أتباع ما التي تعتبر شيعية معتدلة، وبعد ذلك الزيدية الأخرى التي نشأت في فارس وكانت متطرفة، والاثنى عشرية الإمامية وما تفرع عنها من اثنى عشرية، وما تفرع من الإمامية الإسماعيلية التي قامت الدولة الفاطمية، وما تفرع عنها من دروز، وما تفرع عنها من مستعلية ونزارية. طرق وطوائف الشيعة الكثيرون يحتاجون إلى أن نعرفكم بها، بالإضافة طبعا إلى خرافات الشيعة التي جعلوها دينا، وبالإضافة أيضا إلى كتب الشيعة المقدسة مثل كتاب الكافي للكليني وغيره. هذه أمور يجب أن يتعرض لها بالدراسة والتحليل والنقد، وإثبات أنها تناقض الإسلام من أوله إلى آخره، وأنها خرافات يزيد عليها
أن الدولة الدينية الإيرانية الفارسية الشيعية تتسبب مع السعودية وغيرهم في قتل آلاف المستضعفين، ونحن مع المستضعفين في الأرض، في اليمن، في العراق، في سوريا، في ليبيا، في مصر، في أي مكان في العالم. يعني هذه لمحة يعني أعبر فيها عن حلم أتمنى أن يتحقق. وأهلا وسهلا بكم، ونرجع بعد هذا إلى حديثنا في الحلقات القادمة عن خرافات الإسراء والمعراج. وكل عام وأنتم بخير. لا تنسوا أحبتي المشاركة بشير ولايك، ولا تنسوا الدخول على موقعنا أهل القرآن وعلى قناة أهل القرآن. وعليكم السلام.